السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلش اليوم أنا مرضان كتير كتير، وعندي أنا لوز تعبانات كتير، وقلت أنا لازم أعمل فيديو، لأنه إذا ما عملتش اليوم فيديو حفلس وحبطل أعمل فيديوهات كتيرة. قلت لا، لازم أستمر. فاليوم فيديو عصب ما انت وحان إدين بري دونا وحوق كلمدو لغدا عربية ودور كلمدو وحاني لهين، وحاني لهين سيدا لدهو اسكا وران لغدا عربية. فضلا subscribe، like، هداد نقو عسب تهي هنا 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 اللونة like ايو subscribe سرتان هداد نقو عسب تهي. فضلا تشانل كيجا subscribe صار وهدبة اينو بلون. أول كلمة يا جماعة، صباح الخير، لغة عربية، لغة عربية، صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير. و صبح wanaagsan، صبح wanaagsan، لغة صومالية، لغة عربية، صباح الخير، صباح الخير. احنا بنحكي صباح الخير، لغة عربية، صباح الخير. و صبح wanaagsan لغة صومالية. تمام. مساء الخير، مساء الخير، لغة عربية، لغة عربية، مساء الخير، مساء، مساء الخير، مساء الخير، لغة عربية. و galab wanaagsan، galab wanaagsan، galab wanaagsan، لغة صومالية، لغة صومالية، مساء، لغة صومالية، galab wanaagsan، لغة عربية، مساء الخير، مساء الخير. تمام. الكلمة الثالثة، كيفك، كيفك، لغة عربية، لغة عربية، كيفك، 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 لغة عربية. و لغة و iska waran، iska waran، iska waran، لغة صومالية، iska waran، لغة صومالية. كيفك، لغة عربية. تمام، مية مية. حكينا iska waran، iska waran بالصومالي، iska waran صومالي، لغة صومالية، iska waran. كيفك، لغة عربية. مثلا واحد بيقول لك كيفك، بتقول له الحمد لله أو منيح، الحمد لله أو منيح، الحمد لله منيح، لغة عربية منيح، لغة صومالية و waan fiicanahay، waan fiicanahay، waan fiicanahay، waan fiicanahay. تمام. كيفك، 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 حكينا iska waran، كيفك iska waran، كيفك بالعربي كيفك، ولغة الصومالية iska waran. منيح، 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 لغة عربية. و waan fiicanahay، waan fiicanahay، لغة صومالية. تمام، مية مية. انت وين عايش؟ انت وين عايش؟ لغة عربية. انت وين عايش؟ لغة عربية، لغة عربية. انت وين عايش؟ انت وين عايش؟ انت، انا، وين عايش؟ انت وين عايش؟ لغة عربية. ولغة صومالية halkee، halkee ku nooshahay، halkee ku nooshahay، لغة عربية، لغة العربية. انت وين عايش؟ لغة عربية، انت وين عايش؟ ولغة الصومالية halkee ku nooshahay، halkee ku nooshahay، halkee ku nooshahay، يعني لغة الصومالية، هذه باللغة الصومالية halkee ku nooshahay. ولغة عربية، لغة عربية، انت وين عايش؟ لغة عربية، احنا بنحكي انت وين عايش. لغة صومالية و halkee ku nooshahay، halkee konuşay. تمام. أنا عايش في فلسطين. مجلدة غزة. أنا عايش في فلسطين. أنا يعني لغة عربية. أنا عايش في فلسطين. أنا عايش في فلسطين. أنا حاليا في مجلدة غزة. لغة عربية، أنا عايش في فلسطين. لغة صومالية وفلسطينية، فلسطين ku noolahay، ku noolahay، فلسطين ku noolahay. عربية، أنا عربي، أنا بنحكي، إحنا بنحكي عربي. مثلا أنا عايش في فلسطين في مدينة غزة. إحنا بنحكي، إحنا، أنا عايش، أنا عايش في فلسطين في مدينة غزة. لغة عربية ولغة صومالية، ولغة صومالية، صومالية، صومالية ku noolahay، أو فلسطين ku noolahay. فلسطين وصومال طبعا نفس الشعب، احنا وياكم شعب واحد، فيش فرق بيناتنا. صومال أو فلسطين فيش فرق بيناتنا. تمام. كمان مرة، أنا عايش في فلسطين، أنا عايش في فلسطين. لغة عربية ولغة صومالية، ولغة صومالية، لغة صومالية، فلسطينية ku noolahay، فلسطينية ku noolahay، ku noolahay، فلسطينية ku noolahay. تمام، مية مية. ما اسمك؟ ما اسمك؟ شو اسمك؟ احنا بنحكي شو اسمك. لغة عربية، لغة عربية، احنا بنحكي، احنا شو اسمك؟ شو اسمك؟ لغة عربية، شو اسمك؟ ولغة صومالية، لغة صومالية، magacaaga، magaca، magacaaga، magacaaga، magacaaga. شو اسمك؟ لغة عربية. شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ لغة، لغتنا احنا عربية. شو اسمك؟ ولغة صومالية، magacaaga، magacaaga. تمام. اسمي علي. قبل شوي حكينا magacaaga، magacaaga، magacaaga بالصومالي. ما اسمك؟ أنا بنحكي إحنا العرب شو اسمك؟ magacaaga، magacaaga بالصومالي. الصومالي بيحكوا مثلا، بيسألني بقول لي magacaaga، بقول له اسمي علي، اسمي علي. إحنا بنحكي اسمي علي. لغة عربية، لغة عربية، لغة عربية، اسمي علي، اسمي علي. و، الو، الو باللغة الصومالية بتكون، بكون أو بتكون. لغة الصومالية، و الصوماليين بيحكوا magacayga waa علي، اسمي علي، اسمي هو علي. تمام. يعني احنا بنحكي شو اسمك؟ شو اسمك؟ لغة عربية، شو اسمك؟ شو اسمك باللغة العربية. و magacayga waa علي بالصومالي، بالصومالي magacayga waa علي، اسمي هو علي، اسمي علي. تمام. اسمي علي باللغة العربية، اسمي علي، أنا اسمي علي. أما بالصومالي magacayga، magacayga waa علي. تمام. هل عندك أخوة؟ هل عندك أخوة؟ لغتنا إحنا بنحكي للناس هل عندك أخوة؟ يعني أنا بسألكم هل عندكم أخوة؟ هل عندكم أخوة؟ إحنا بنحكي زي هيك. أما لغة صومالية، ولغة صومالية إيش بتكون؟ walaalo، walaalo، walaalo ma leedahay. لغة صومالية و walaalo ma leedahay. أما لغة عربية أنا بسألكم هل عندكم أخوة؟ إحنا لغتنا إحنا، هل عندكم أخوة؟ هل عندكم إخوة؟ walaalo ma leedahay يعني تعني هل عندكم إخوة؟ بالصومالي لغة صومالية walaalo، walaalo ma leedahay، ma leedahay. بالصومالي walaalo، walaalo ma leedahay، ma leedahay، ma leedahay. إحنا بنحكي إيش بنحكي؟ هل عندك إخوة؟ لغة عربية، لغتنا إحنا بنحكي هل عندكم إخوة؟ ولغة صومالية، لغة صومالية walaalo ma leedahay. تمام؟ شوف. نعم، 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 إحنا بنحكي نعم، نعم عندي إخوة، نعم عندي إخوة. لغة عربية نعم عندي إخوة. قبل شوي إيش حكينا؟ هل عندكم إخوة؟ أنا بسألكم هل عندكم إخوة؟ إيش يعني باللغة الصومالية؟ walaalo ma leedahay. هل عندك إخوة؟ باللغة الصومالية walaalo ma leedahay، ma leedahay. أما باللغة العربية، لغة عربية، وهل عندك إخوة؟ وباللغة الصومالية walaalo ma leedahay، walaalo ma leedahay. أما الحين إحنا في الجملة هذه نعم عندي إخوة، إحنا بنحكي نعم عندي إخوة. إيش يعني بالصومال؟ اللغة الصومالية و haa، haa يعني نعم، haa نعم. أما لا maya، maya يعني لا. نعم عندي إخوة. Haa waan leeyahay، haa waan leeyahay. نعم أنا عندي إخوة، أنا عندي إخوة. أنت بتسألني هل عندك إخوة؟ يعني هل عندك إخوة؟ أنت بتسألني أنت هل عندك إخوة؟ إيش بقول لك أنا؟ بقول لك نعم عندي إخوة. باللغة الصومالية haa waan leeyahay، يا haa waan leeyahay. أو إذا أنت ما عندكش إخوة maya waan leeyahay. تمام؟ أمان الله فهمتوا كل إشي تمام؟ تمام؟ وهيك بكون خلص الفيديو تاع اليوم يا جماعة. هيك الفيديو تاع اليوم بسيط. إذا أنتوا بدكوا إياني، إذا أنتوا بدكوا إياني أستمر في هذا المجال، يعني في الأسبوع حصة واحدة نعلمكم اللغة العربية، أنا مستعد وبعطيكم كمان عيوني كمان، وإن شاء الله تكونوا فهمتوا. وملاحظة، أنا حكتب لكم يعني حتى تفهموا أكثر، حكتب لكم يعني على الفيديو حتى تفهموا أكثر. وهيك يعطيكم العافية. ودكم أهل سند توشدينا، شكرا لكم كثير كثير كثير، وادعموني ب like واشتراكات، وفجروا لي لايكات، حطوا لي لايكات كثير كثير كثير. و bye bye، وتنسوش تعلقوا لي تحت في التعليقات كومنتيجا وتعطونا ايش رايكم. تمام، و bye bye.